انت تقول قبل 3 سنوات تركت الشغل. ايه. ليش؟ بسبب الكريستال، بسبب الكريستال. كريستال، يعني انت بداية رحلتك بالكريستال من قبل 3 سنوات؟ لا. اني قبل 4 سنوات كنت اخذ 01. قبل 4 سنوات تاخذ 01؟ نعم. يعني بسنة 2018، خلينا نقول 19. نعم، كنت اشتغل ب01، هو يوديك على الشغل هذا. نعم، فمن تقربت للكريستال، كريستال. فد لحظه، خلينا نحكي اول مرة على 01. نعم. ال01 شلون اخذته؟ ال01 اخذته، كنت قبل ال01 تنر، تنر. شنو هو؟ تنر؟ تنر. تنر. هذا السكتين. سكوتين. نعم. زين. هذا. قبل التنر سكوتين ماكو شيء؟ يعني راح نرجع لي ورا هواية قبلها. عادي، ما في. قبل السكتين مشروب. مشروب. نعم. مشروبات كحوليه. نعم. تمام، اجيت اخذت التنر والسكوتين؟ لا، اول شيء المشروب. مشروب. ايه، هاي. قبل 5 سنوات رجعنا. قبل 5. نعم. زين. فمشيت بالمشروب بالسنه. بالسنه. ايه. زين. سنة قضيتها مشروب وسنة تنر. سنة تنر. نعم. فكرة التنر منين اجتك؟ من جابها؟ من قال لك عليها؟ جابها ولد من غير منطقه. من غير منطقه. نعم. ايش قال لك يعني؟ جينا لقينا احنا بالمكان اللي نشرب بيه. حاط بطل ويشم، بس يسحب هواء وينفخ. قلنا له شنو هذا؟ قال تنر. قلنا له شو يسوي؟ قال مثل المشروب. شو شميناه طلع بيه ادمان وبي يعني شلون مولدات تشتغل براسك هيك. مولدات براسك؟ ايه، الصوت يعني بعيد السمعة. والله اللي هاي الطاقة مال الكهرباء كلها تسمعها براسك، وبي حاله مو حلوة يعني. وهيوه. يعني مرة من المرات يعني انا قاعد على حائط. وجاي اشم، هو بيت هيكل صاير. وصاحبي يمي، صاعدين احنا فوق على الحائط. ندلدل برجلينا هيك ونشم. ما احس انا لان واقع وراسي منه يجري دم. والله. يعني فقدت؟ يفقد، هو هذا الحالة اللي بيه مو حلوة.